حد بقى يلحقني، حد ينجدني، تشوفوا لكم بقى صرفة ولا طريقة من جمالها وحلاوتها وطعامتها. عايزيني أعملها كل يوم. أعملها كل يوم إيه يا جماعة؟ بيني وبينكم، أنا لو هطول هعملها كل يوم، لأن بجد من حلاوتها يعني مش قادرة أقول لكم طعمها غير طبيعية. أنا ما كنتش متصورة إن بجد إن دي هتطلع النتيجة وهيطلع طعمها تحفة وفي منتهى الجمال بالشكل ده. الكيكة المظلومة، أنا هاسميها الكيكة المظلومة لإنها بجد مش واخدة حقها. يعني عايزة أقول لكم إن هي أحلى كيكة ممكن تعملوها من الكيكات المميزة جدًا، جدًا، هي كيكة الليمون. أحلى من كيكة البرتقان. طبعًا هو كل حاجة بيبقى ليها طعم ونكهة مختلفين، وجمالها طبعًا، بس الكيكة دي فعلًا مظلومة. جربوها بقى بنفس الطريقة والمقادير، ومتأكدة ان انتوا هتعشقوها وهتدعوا لي عليها دعوتين حلوين. ويلا بقى بينا ونبدأ، بس ما تنسوش اللايك والشير علشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من المتابعين، وكومنتات حلوة كده كتير كتير كتير. هنبدأ الأول نحضر المكونات الجافة. نخلت كوبايتين من الدقيق وحطيت عليهم نص كوباية من النشا، ونقلب بقى المكونات الجافة دي مع بعض ونركنها كده دلوقتي ونحطها على جنب. عندي هنا 4 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. هحط عليهم كوباية من السكر، وطبعا الكوباية اللي أنا بشتغل بيها لازم تكون واحدة لكل المقادير. معلقة صغيرة من الفانيليا، ونبدأ نضرب كويس جدا جدا لحد ما اللون عندنا يفتح، وطبعا كده حجمه يبدأ يتضاعف. هنزل دلوقتي بمعلقة كبيرة من بشر الليمون، ولازم طبعا نبشر الليمون القشرة الخارجية بس، ملناش دعوة بالقشرة البيضة. وطبعا أول ما حطيتها وبدأت أضرب، نكهة الليمون والريحة فحفحت. نزلت دلوقتي بنص كوباية من الزيت. طبعا أنا هنا مسرعة الفيديو، بس طبعا بضرب وكل حاجة بديها حقها. نزلت دلوقتي بربع كوباية من عصير الليمون، ونكمل ضرب. ونبدأ دلوقتي ننزل بكوباية من اللبن اللي هو الحليب. وكل ما يتكون عندنا فقاقيع كده هواء فوق الوش، هنضمن ان الكيك بتاعنا يطلع خفيف وهش وفي منتهى الجمال. هننزل دلوقتي باكو من البيكنج باودر او الكيك شيف، ونقلبه علشان يتوزع الأول كده كويس في المواد السائلة. ونبدأ نحط بقى المواد الجافة كده تدريجيا، معلقتين بمعلقتين، ونقلب. ولما يختفوا هننزل بباقي الدقيق والنشا اللي احنا كنا محضرينهم في الأول خالص. بس بقى كده تمام. قلبنا كويس جدا علشان نضمن ان مفيش اي تكتلات من الدقيق لسه موجودة. وده قوام الخليط بتاعنا. طبعا احنا هندخل الكيك بتاعنا معروفة في فرن سابق التسخين. يعني اول كده ما تبدأي تحضري الكيك لازم تولعي الفرن بتاعك. نفضي بقى في الصينية مدهونة بشوية من الزيت، وندخل زي ما قلت فرن سابق التسخين درجة حرارة 180 لحد الكيك بتاعنا ما يستوي ويطلع. ونبدأ بقى نحضّر الصوص أو الجلاس اللي إحنا هنحطّه على وش الكيك. عبارة عن كوباية من السكر البودر المطحون كويس جدًا، حطيت عليهم معلقتين من الكريم شانتيه الخام اللي ما عليهوش أي إضافات. هنبدأ بقى كده بعد ما قلبناهم مع بعض كويس، نبدأ نضيف معلقة، معلقة من الليمون. الجليس ده طبعًا بيبقى حساس علشان طبعًا من السكر البودر، فما ينفعش إن إحنا نضيف السوائل بتاعته مرة واحدة. حطيت الأول 4 معالق كبار من الليمون، وهنبدأ دلوقتي نخفف كمان معلقة، معلقة كده من اللبن لحد ما نضبط القوام بتاعه. طبعًا المعلقتين بتوع الكريم شانتيه اللي إحنا حطيناهم اللبن هيخلّوا الجليس بتاعنا لونه فاتح وأبيض، مش هنحتاج نحط أي مواد صناعية أو ألوان صناعية علشان يفتح لنا اللون. فطبعا كده أحسن كتير جدا. بس بقى كده تمام. شايفين بقى القوام اللي أنا وصلت له؟ تحفة جدا. طبعًا لو عايزين تتقّلوا القوام أكتر من كده طبعًا براحتكم، اتحكموا في المواد السايلة وأنتم بتحطوها. خلاص بقى الكيك بتاعنا طلع من الفرن وبرد تمامًا وهش جدًا وريحته طبعًا ملت كل البيت. هنبدأ طبعًا نحط الجليس كده فوق الوش ونوزّعه. ونصيحتي ليكم ما تحطوهوش على الأطراف، هو حطوه في النُص وهتلاقوه كده نزل على الطرف أو أطراف الكيك، لإنه طبعًا بيبقى كده عامل زي التلج. فهتلاقوا كده كل الكيك اتغطى بالجليس اللي إحنا عملناه.
وطبعًا طعم الليمون فيه حلو جدًا وكمان مش كتير، ف تحفة جدًا. هنبدأ بقى نزيّن بشرايح من الليمون، وأنا مش شاطرة خالص في التزيين، فممكن طبعًا آخر حد ممكن ت تاخدوا منّه أي أفكار للتزيين. طبعًا بدأت أحُط شرايح الليمون، وبدأت ألاحظ كده إن شرايح الليمون بدأت تنزل كده وتتزحلق من على الجليس، فأخدت الكيك حطيته في التلاجة شوية كده لحد ما طبقة الجليس دي تماسكت، وبدأت طلّعتها تاني وكمّلت طبعًا تزيين. مش عايزاكم تقلقوا خالص، كمية السكر مضبوطة جدًا، جدًا، مش مسكّرة نهائي، يعني كل حاجة كده تحسّوا إن هي متناغمة مع بعضيها، بجد لو جرّبتوها هتعشقوها، وهتحسّوا بانتعاش حقيقي وأنتم بتاكلوها. هاستنى دعواتكم، وهاستنى تطبيقاتكم اللي بتفرّحوني بيها، وما تنسوش لايك وشير وكومنتات كتير. يالّا بقى مع السلامة.